بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية سابقة مني الأستاذ الحسن الرطلي خبير في اليونسكو، شعبة المجتمع المدني، رسول السلام الأممي، جزال المقاومة والبيئة، الإخوة والأخوات المدعوين والمدعوات والمشاركين والمشاركات في هذا المؤتمر العلمي المنعقد بفاس تحت شعار الصحة والبيئة تستغيث، يومه يومي 28 27 أكتوبر 2016. كما توجه بالشكر الجزيل للأستاذ محمد كروم رئيس جمعية الصحة والبيئة للجميع ورئيس المؤتمر على دعوته التي وجه إلي للمشاركة في هذا المؤتمر الدولي الهام حول البيئة، متمنى التوفيق والنجاح لأشغاله. مشاركتي في هذا المؤتمر وهي قصيدة جزلية تحت عنوان البيئة والحياة. فبادئ لبدء توجه بالسؤال إن الإخوة والأخوات الحضور، فنقول لهم حياتنا أحلى حليب ذقناه، طبعا حليب الأم. حليب الأم كتبت هذه القصيدة الزجلية البيئة والحياة. أقول: حياك الله يا فاس، حياك الله يا فاس اللطيف 1930، يا فاس مضيافة الزوايا والأضرحة ومحج التجانيين، فاس القرويين، خريجة العلماء مسلمين وغرب مستشرقين، فاس الثقة، فاس الثقة محررة الوثيقة 1944، فاس البطحاء، جيتك بكل فرحة باش نشارك في مؤتمر البيئة والصحة مع هالثلة من الناس طيبين ليهم سلامي الحار أجمعين، وليكم انضامي سامعين في الحين، ليكم انضامي من جوج بأقلامي وغزلوا أصدق إحساسي في كلامي، وسداه محبتي ليكم وبيكم تعلق غرامي، مرة بارد مرة حامي. راه البيئة والصحة اثنين، وهذه ايامكم وايامي، واصلاح الاحوال هو الرجاء، هو احلامكم واحلامي، بالافعال لا بالاقوال. يا سادة يا كرام، نقول في نظامي من مراكش لفاس جيت طنجية مليانة خلية فيها أفكار ومشاريع، نقدمها لكم أجمعين، توابلها كلها منافع، ومعها كاس شاي نعناع ومكناسي، والمخرقة وكعب الغزال فاسي، ومشموم تاريخ مغربي الشامخ الماسي، لكم هدية من أسود الأطلسي، كل معنى وعبر وحكم هو الأساسي، وفينكم المجتمع المدني وفين السياسي. المؤتمر فاس جيت لموضوع الصحة والبيئة لبيت، راه الطبيعة تستغيث يا أعز ناسي. عليك يا راسي، سولني على الكوب 22، لا تسول الكراسي. أنا للحر جفاف والشوم مدني النوم، ومن شح المياه كان قاسي. أما هذاك راه في الظل يعقد ويحل ولا داري بإحساسي. أنا للمسموم المبيدات وجعوني أمعائي ودراسي، ومن تلوث والروائح الكريهة كياني قاسي. ونذر من دخان المصانع والسيارات قلال، والسمع بالضجيج والتهريج ثقال، وفي معاشي شاع الاختلال، والكثير يا سادتي ما يتقال. طبيعة الخلابة الضرات
الطبيعة الخلابة الذرات والسحابة البريئة في السماء محملة مطارها الماء بدخان الصواريخ والنفايات وقنابل الفوسفور والنواوي المزجات، وسالت دموعها ودان ألم دم وبكات، ومن حلائبها الحقول والبساتين والسبول والورود حرقات، ومن أثر سمها القاتل عروق الشجرة أروات والتكوات ويبسات، والبيئة ومناخها مرضات وتعلات، والأرض طيبة المات الثقل اللي ينزل فيها من كيماويات ونفايات وما تحملات، وتكلمات بلسان عربي راني حزين ولكم يا سادة ما نخبي، سولت حينها أمي وأبي شكون الغبي، واش الجد ولا الصبي، لا جواب تلقيت ولا أنا ناسي، ساعتها طار نعاسي. يا سادة يا مؤتمرين كنقول الساسة والسياسيين خذوا المناصب والكراسي وخليوا لينا البيئة والمناخ سالمين. يا سادة يا مؤتمرين كنقول الساسة والسياسيين خذوا المناصب والكراسي وخليوا لينا البيئة والمناخ سالمين، وفي الوطن آمنين بلا حروب بلا فتن بلا مآسي. أمن بلادي وسلامة بيئتي ومناخي تاج دائما فوق راسي. الطبيعة الخلابة الذرات وترافعات وسجلت عتابها في المحافل الدولية وعبر القارات، وعلى شجرتها مولات الخيرات لتعرضات الاغتصاب، وقالت أنا الشجرة نادي يا جناب بلا حروب بلا دمار بلا خراب، خلوني نعيش في أرضي بين الأهل والأحباب بلا اغتصاب. أنا الشجرة زينة النظرة من عطائي أجمل غلة، حلوة تاملة ثمرة لذاقني ما يشبع ما يقنع ولا يفارقني بالمرة. عطية العالي مو القدرة، ليه كان سبح وليه نسجد ونركع، ومن الحسنات والكرم نحسد ونزرع. أنا الشجرة بنت الغابة شدوا علي الحطابة قلعوني من الوتاد وردوني عواد، وباعوا جذوري يسخنوا عليهم العباد، ما خلوني نعيش ونطعم الإنسان الغني والدرويش والحيوان بالربعان والحشيش، وزادوا داروا غصاني فاخر كل شيء عليا تآمر. الراعي يحش ويحش فشادي والإنسان معري على ترابي، ما اهتم بدوري في الحياة ما دار بحسابي. أنا المطفى الجو من الحر ومصفي الهواء من الغاز كربونيك، ربي عليا يهديك ودير بحسابي. مشهر بيا في عجابي، في المنازل مخربط ومخروط ومنقوش كعادي. أنا الشجرة المهجرة البلاد، غلة ولا أتات ودور العباد، سفيرة حياد المغرب الجياد والأمجاد، للسلام والإخاء ضرب الوعد ضرب الموعد والميعاد. أنا الشجرة لا شرقية لا غربية، علموني العباد بسمومهم الكيماوية، علوه هلالي وتصابوا بالشتا العلالي وعزوا عليا. أنا الشجرة ملطفة الجو من الحر وتحت ظلي البشر ترتاح وتستقر، وعلاش مقصر ليا العمر وفي مكاني هالكياس والسماء والحجر. هجرتني المدينة وحرمتي الأجيال من المنافع والمنظر. واش هذا قرار سياسي ولا غير كنهدر؟ أنا الشجرة، أنا النخلة أم الواحات، صبارة للجفاف
ومن البيض ما نخاف، واقية التربة من الجراف، وتمري المعسل محبوب عند السامعين الاشراف، وبالاعتراف قدموه مع الحليب الضياف. العزاز عليكم وعليا امثال الحضور بزاف. انا النخلة الصحراوية، دم وعلاقة عائلية، في موشان عبر المكان، عبر الزمان، عبر التاريخ، وبيعة شرعية. الأرض تدوين تقول بالوثائق والحجج والأدلة والمحاكم الدولية تأكد العالم أن الصحراء مغربية. أنا بنت السواقي الحمراء والشاي والرقص على القدرة ونغمة الأوتار على الشعب الحساني هجة وقرا. من القويرة للشمال المغرب واحد موحد، وهذا جواب على كل سؤال. أنا شجرة العرعار حرة مغربية بكل افتخار، وغير الصانع التقليدي ما يختار. النظرة في الوجود السول عليا معسول السوسي المختار. أنا المسافرة كل أقطار مع الزوار. يا جار علاش تحقد وتحسد وحنا دار على دار، ودم الخوا دار وجمد، وضحينا من أجلك بالسلاح بالكفاح، والأب والجد استشهد. افتح الحدود وخلي الأواصر تعود وتمتد. المغرب أرض تسمح ما عمرو حقد على حد. 1906 شاهد ويشهد. أنا الشجرة سامعني انتبه دوري وحديثة. أنا الزيتونة المباركة الميمونة. أنا التفاح سيد الأفراح. أنا الموز واللوز والتين والعنب والمعزوز. أنا أرقان جودة ودوايا دايع فيتي. أنا أرقان جودة ودواء دايع فيتي في كل مكان، ما موجودة غير في المغرب يا أعز البلدان. أنا الشجرة، أنا الليمون مداوي السقام وطارد الهموم، الباسقة في طال السفاري، مدخل العملة الصعبة البلادي في الميزان التجاري، وعاشقة برد الشتاء والليالي. أنا الماء نعمة العالي في الكون جعلني غالي، ومن بعيد صافي من العيون والآبار. شربوا برد جسم الحار، وبيت الحار وتوضى وصلي الفجار. لكن يا إنسان أنت ملوتني ومسبب لي الأضرار. أنا صاعد بخار من البحار ونزلت ثلوج وأمطار، راوي الوديان والمروج مالي العيون والأنهار. أنا قهر الجفاف وروح الاخضرار. أنا ساقي العطشان هدية الرحمن لكل المخلوقات. أنا للبيئة للطبيعة الحياة، محتاجني كل المخلوقات في جميع الأوقات. وعلاش يا إنسان ملوتني ورامي فيا النفايات؟ السائلة والصلبة بالأطنان، ومعكر ماء الصافي بالميكروبات، ومتسبب في الأمراض والوفيات. أنا الماء لننظف الأجسام، من الأوساخ عبر الأيام. وبيا قد توضى وتصلي في الميقات 5 صلوات، وتطوف بالكعبة وتوقف طاهر بعرفات. ومن ماء زمزم تشرب وتحمم، وتتمنى تبقى بجنبي تم. أنا الماء نعمة من عند العالي، لا تبدرني وخليني حلو صافي. كيف يحلى ليك ويحلالي. أنا الهواء عطية العالي سبحانه الخافي، انقي صافي الطبيعة أنفاس الحياة، وخاف علمي الإنسان الفعيل ما محافي. أنا الهواء من دون الطبيعة اش كتسوى، إذا وقفت كل شيء يلوى. أنا الهواء في الماء سول عليا اتفاقيات المناخ، سول عليا
ستوكهولم ومونريال وبرشلونة وطوكيو. أنا الهواء في الجو أنفاس ليك يا الإنسان، احترم عطية الرحمن الخالق المنان. أنا أنفاس ليك والشجرة والجبال والبراري الخضراء وفي الماء ليك مضرة، لكن وليت معلول واختل الميزان بآثار النووي والدخان والتجارب الكيماوية في كل مكان. وتشكل أوزون من عمايل الإنسان المجنون وما خلفات من مانون. يا سادة يا مسؤولين يا عقال، ساهموا في علاج الأحوال. الحفاظ على صفاء الهواء ونقاء الماء وطهارة الأرض، هذا هو القصد. رسالة الأجيال الحفاظ على البيئة من كل اختلال واعتلال، وهذا هو الرجاء هو الأمال. وقبل الختام يا حضرات إليكم بعض اقتراحات. لا بد من عالج المياه العادمة من كل علة، وندبروا استغلال المياه باش يكفي الغلة، ونوفروا أجهزة متنقلة للمراقبة فيها حكمة، وعلى النفايات الصلبة والسائلة القضاء، ونشجعوا البحث في المجال البيئي والصحي بسخاء، ونسخروا المختبرات للطلاب والطالبات والعلماء، ونستعملوا الطاقة المتجددة، هي الحل، هي المستقبل، هي النماء. وفي الري نفتوا بالتقطير، ونحافظوا على الماء في البحيرة والسد والبير، وربي سبحانه يجيب التيسير. والتدفئة الخشب البديل، الشباب الباحث المخترع الجيل، ويبقى هوانا صافي نقي عليل. ونركزوا على التحسيس والتوعية بالسلامة البيئية والرعاية الصحية، والكل يتحقق بتضافر الجهود وحسن النية. ونختم بوصية الملك محمد السادس هدية العزيز عليك وعليا: حافظوا على البلاد، حافظوا على طبيعة البلاد يا أولاد، أرضنا جنة ميراث الأجداد والأحفاد. دام المجد للمغرب حرا وساد، بلد السلام والإخاء والحياد، أيامه أفراح وأعياد. وعاش العالم في بيئة سليمة، والمغرب في طمأنينة. أرضي يا أرض الأفداد. وشكرا على حسن انتباهكم.